لاعب فنون قتالية وممثل ومنتج وفيلسوف ومخرج ومؤلف، كان سيد الكونغ فو، أحد أشهر فنون الدفاع عن النفس وأكثرهم نفوذا في العالم، وأول ممثل أمريكي آسيوي اقتحم هوليوود. ومن يكون؟ إنها الشخصية الأسطورية الراحل بروسلي. لا يحتاج إلى مقدمة وإلى الكلام الكثير عنه. دخل عالم الفن في العديد من الأفلام في الخمسينيات عندما كان طفلا، ثم شارك في العديد من مسابقات فنون الدفاع عن النفس في الكونغ فو، حتى أثار إعجاب العديد من منتجين الأفلام. مرحبا، شلونكم؟ وأهلا وسهلا بالكل. أعتذر عن التأخير اللي صار أكثر من شهر، بس ظروف، وإن شاء الله أرجع لكم فيديوهات أكثر وأكثر. وبس يلا نعرف تفاصيل القصة كاملة للفنان بروسلي. كان والده مغني أوبرا في هونغ كونغ بالولايات المتحدة الأمريكية عام 1939 مع زوجته وأطفاله الثلاثة. ثم ولد الطفل الرابع. في البداية لم تسميه العائلة، لكن الممرضة قامت بتسميته باسم بروسلي، والعائلة لم تستخدم هذا الاسم أبدا حتى ذهب إلى المدرسة، وظهر في أول فيلم له وهو في عمر 3 أشهر فقط كطفل أمريكي عام 1941. متى ولد بروسلي في عام التنين وفقا للتقويم الأبراج الصيني في 26 نوفمبر عام 1940 في المستشفى الحي الصيني في الولايات المتحدة الأمريكية. والده كانت صيني، أما والدته كانت من أصل صيني وألماني. وفي سن المراهقة اشترك بروسلي في العديد من قتالات الشوارع، حتى أنه خاض قتالا مع أحد أبناء رؤساء العصابات، حيث ضرب بروسلي ابن رئيس العصابة ضربا شديدا، ولحسن حظه كان يحمل جواز سفر الأمريكيين بسبب خوف وقلق والده عليه من ملاحقته من العصابات وخوفا على سلامته. في النهاية أقنعه بالهجرة والذهاب للعيش في الولايات المتحدة الأمريكية، هناك مع صديق قديم لوالده. ترك بروسلي عائلته وذهب بمبلغ $100 في جيبه فقط. عمل في البداية بغسل أطباق في مطعم صيني في الولايات المتحدة الأمريكية، ثم كافح لتحقيق حلمه في إنشاء قاعة تدريب لأحد أشهر فنون الكونغ فو، واستمر في دراسته الجامعية في الولايات المتحدة عام 1940. بعدها أكمل تعليمه في عام 1959. تخرج من المدرسة الثانوية والتحق بجامعة واشنطن تخصص مسرحي وتلقي دورات في الفلسفة في أوائل الأربعينيات. بعدها عاد إلى اليابان، ولأنه كان يبدو طبيعيا ومألوفا أمام الكاميرا ظهر بروسلي في ما يقارب 20 فيلما كممثل طفل صغير منذ عام 1946 كمدرس رقص، وفاز بمسابقة الرقص في سن المراهقة. كان مضطهدا من قبل الطلاب البريطانيين أصله الصيني، وانضم بعدها لأحد عصابات الشوارع عام 1953. بدأ سلوكه بالانضباط عندما درس الكونغ فو. مع نهاية خمسينات القرن الماضي عاد مرة أخرى إلى الولايات المتحدة الأمريكية للعيش مع أصدقاء عائلته، وكان في بداية عمله معلما للرقص، وأنهى دراسته الثانوية في واشنطن. بعد ذلك التحق بجامعة واشنطن لدراسة الفلسفة. أما حياته الشخصية، تلقى لي أثناء دراسته بفتاة تدعى ليندا تمكنت من فوز بقلب بروسلي، وتكونت أسرة معه. كيف تمكنت من القيام بذلك والتعرف عليه رغم أنهم مختلفين عن بعضهم البعض؟ ولدت ليندا في واشنطن عام 1945، وعندما التقت في بروسلي كان عمرها 17 فقط. كان لي في تلك الفترة يقدم محاضرات، وكان بروسلي يبلغ 22 عاما، وقام بتدريس الكونغ فو والفلسفة في جامعة واشنطن. أتت إليه وبدأت التدريس في قسمه. لم ترد أن تترك السيد غير مبالي لها، لكن لن تسير الأمور على خير. في البداية كان والدها ضدهما بشدة، فقد شعروا بالحرج بسبب جنسية لي، لكن تمكنوا من الدفاع عن مشاعرهم والتغلب على كل الصعوبات
بدأت بقصة حب وأدت بعد عامين إلى الزواج. في عام 1964 رزقا بفتاة وبنت، وبعدها انتقلا إلى كاليفورنيا. وبالرغم من نجاحه في التدريب إلا أنه بقى متعلقا بعالم السينما. اكتسب لي المزيد من الشهرة من خلال مشاركته في مسلسل تلفزيوني تم بث مسلسل على مدار 26 حلقة في عامين، عام 1966 وعام 1967، ومن هنا كانت انطلاقته الحقيقية كممثل مشهور. وبحلول نهاية عام 1972 كان لي نجما سينمائيا كبيرا في آسيا، وأصبح بروسلي مدربا ذو راتب عالي جدا في الولايات المتحدة الأمريكية، وحتى نجوم هوليوود حضروا إلى صفوفه. قام أيضا ببطولة البرامج التلفزيونية والأفلام، لكنه لم يمنح الأدوار الرئيسية، الأمر الذي كان محبطا بالنسبة له. لكن بروسلي كان رجلا طموحا وممثلا متميزا. في تلك الفترة أصبح بروسلي مشهورا ومطلوبا من قبل المنتجين والمخرجين، حتى جاءته الفرصة الأكبر عندما قدم فيلم الرئيس الكبير في بداية السبعينيات، وفيلم من أروع أفلامه هو قبضة الغضب، التي تدور أحداثه عن الصراع بين الصينيين واليابانيين ومدى الاضطهاد اليابانيين للصينيين. ثم قدم بعد ذلك فيلم طريق التنين الذي أخرج بنفسه، وفيلم دخول التنين. واجهت أثناء اشتراكه في هذا الفيلم كراهية شديدة من قبل هوليوود بسبب كون البطل الأول لفيلم هوليوود صيني، فسافر على أثرها بروسلي إلى هونغ كونغ حتى استدعته هوليوود من جديد لإكمال الفيلم، وكان هذا الفيلم الأخير استطاع إنهائه قبل وفاته. أما آخر فيلم لم يستطيع إكماله وتصويره هو لعبة الموت، وقام بتصوير بعض المشاهد فقط، لذلك توقف التصوير لعدة سنوات، وبعدها انتهى تصوير الفيلم بممثل مشابه له، وأوكلت المهمة إخراج الفيلم لمخرج آخر بدلا من مخرجه الأصلي وهو بروسلي. ورغم ذلك استطاع بروسلي أن يشكل أسطورة الفن القتالي وتأثير كافة الشباب كل أنحاء العالم به، وله تماثيل شيدت في الكونغ فو وغيرها من دول العالم. وقد تأثر الممثلون الصينيون بأساليبه وأفكاره وروحه. أما وفاته كان خبر وفاة لي في 20 من تموز عام 1973. كما ذكر أحد المنتجين توفى نتيجة تناول دواء خاطئ، موضحا أنه تناول عقارا للصداع، حيث أنه كان يعاني من حساسية مفرطة اتجاه 3 مكونات من هذا الدواء. لم يتفق أحد على سبب وفاة المفاجئة، ومنذ ذلك الوقت صار تفسير وفاته غامضا. وبغض النظر عن الطريقة التي توفى بها، فإنه قد ترك انطباعا وأثرا كبيرا على شباب جيله والأجيال التي تليها، وحتى الآن لا تزال صوره وقصصه تحتل صالات الكونغ فو وألعاب الدفاع عن النفس. وأقيمت الجنازة بعدها ب5 أيام، وحضرها حوالي 25,000 من الأصدقاء ومعجبين التنين الصغير. وبالرغم من مرور على وفاته 46 عاما، ما زال السبب الحقيقي وراء وفاته لم يعرف حتى الآن. مختصر وسريع عن حقائق عن بروسلي ومهاراته: انه يتمكن ان ياخذ قطعه نقديه من يدك قبل ان تتمكن من غلقها. لم يكن بروسلي مقاتلا اسطوريا فقط، بل كان يملك فلسفه خاصه به. حاول خلق نظاما قتاليا متكاملا للدفاع عن النفس الذي بناه على فلسفته البسيطه. ويقول بشأنها: يظن الناس ان الماء رمزا للضعف، لكن إن وضعت الماء في إناء فإنه سيأخذ شكل الإناء، ولو وضعته في زجاجة فسيتخذ شكلها، إنه بلا شكل ولا يمكن تحطيمه. لذلك عليك أن تتكيف أن تكون مناسبا كالماء. تم تحويل قصة حياته إلى فيلم سينمائي عام 1993 استنادا إلى مذكرات زوجته ليندا التي نشرت فيلم وفاة عام 2009. وكذلك تم افتتاح متحف له يعرض فيه الفنون القتالية التي اتبعها بروسلي. أما أولاده، قبل وفاته بدأ بروسلي تدريب ابنه منذ طفولته، واتبع ابنه أسلوب والده وأن يتقن فنون الدفاع عن النفس، وأصبح ممثلا جيدا، لكن لم يكمل مسيرة حياته طويلا وتوفى في عمر مبكر في عام 1993. أما ابنته كانت طفلة عندما توفى
توفى والدها ورحل، لكن هذا لم يمنعها أن تكون فخورة به. وعندما كبرت مثلت أفلام ولديها حوالي 9 أفلام. وتم عمل مؤسسة بروسلي الغير ربحية والتي تشجع على اتقان فنون الدفاع عن النفس. تم دفن سيد الفنون الدفاع عن النفس العظيم ودفن ابنه بجانب. حتى في الوقت الحاضر يأتي المشجعون لتكريم ذكرى وتكريم الشخص الذي يحول وجهة نظرهم ونظرة العالم لفنون القتال. أما زوجته فقد أكملت حياتها بتربية أطفالها، كتبت عنه كتبا ووضعت أفلام حتى تذكره للعالم. بعد مرور سنوات تزوجت للمرة الثانية، ومع ذلك لم ينجح الزواج واستمرت لمدة 2 عام فقط. وجدت ليلى السلام وهي تحتفل بحياة زوجها وابنها الراحل من خلال إيصال فلسفتهم وتعاليمهم إلى العالم. وتتولى ابنته القيادة أيضا الرئيسية، هي مؤسسة بروسلي التي تهدف إلى نشر رسالة بروسلي للناس. شنو رأيكم بالقصة؟ إن شاء الله تكون عجبتكم. صوتها سريعة وخفيفة. وشكرا على كل شخص اشترك بالقناة وعلى الأشخاص الجديدين، شكرا لكم. إن شاء الله أريد دعم أكثر منكم وتعليقاتكم تشجعني أكيد. وشكرا لكم، مع السلامة. لن تريد أن تترك السيد غير موبايل